عسلامة يا جماعة، باش نعملو مع بعضنا اليوم dessert ساهل مش normal وبنين على الاخر للعشوية ولا للسهرية، وتنجم حتى تقدمه لضيافك. يلا تبعوا معايا ال recette وان شاء الله تعجبكم. اول حاجة خديت biscuit au beurre رحيتو، تنجموا تاخذوا اي بسكوي تحبوه انتوما. خديت ال crème chantilly Top Chef تاع Délice، خديت منها 250 مليلتر وطلعتها بال batteur. بعد ما طلعت ال crème chantilly بالباهي زدتها حكة crème fraîche وحكة فريدو متاع 120 جرام وركضتهم الكل مع بعضهم بالقدا. بالنسبة للحلاوة حطيت شوية lait concentré، تنجمو زادا تحطوا شوية سكر محور و c'est bon، ال crème تاعي حاضرة. نرجع للبسكوي اللي رحيناه، حطيت له شوية زبدة ذايبة وباردة ما تكونش سخونة، وحطيت بالعين حسب quantité ال biscuit. من بعد خديت des verrines وحطيت البسكوي من اللوطة، وباش نحط طبقة كريم، وباش نبدل هكا شوية goût ال crème باش نحط tranche اناناس، وباش نرجع نحط شوية كريم، ومن بعد باش نحط طبقه بسكوي، اما المرة هذه باش نسقيها بشوية sirop اناناس، وباش نكمل نعبي الكاس متاعي بالكريم، وباش نزينو هكا بشوية فاكهة من فوق. و c'est bon، les verrines متاعي حاضرين. ننصحكم تجربوا ال recette وماكمش باش تندموا، وخليوا لي رايكم في les commentaires.